خلف جدران هذا المنزل تقول السلطات الباكستانية إنها تحتجز عائلة أسامة بن لادن. فبعد 11 شهرا على مقتل بن لادن وحالة الغموض التي فرضت حول مصير أفراد عائلته، بدأت القيود المفروضة على عائلة بن لادن ترفع شيئا فشيئا، وذلك بعد أن تم نقلهم كما تقول الحكومة إلى هذا المنزل في قلب العاصمة إسلام آباد. رؤية أقرب حول ما يجري في داخل هذا المنزل تتكشف عبر هذه الصور الحصرية التي حصلت عليها العربية، ويظهر فيها من يعتقد بأنهم أبناء وأحفاد بن لادن داخل إحدى غرف هذا المنزل الذي يعتقد بأنهم محتجزون فيه. ويبدو من الصور أن المكان الذي تحتجز فيه عائلة بن لادن يقع تحت الأرض أو في غرف لا يدخلها الضوء. وكان زكريا السادة شقيق أمل السادة زوجة بن لادن قد صرح في أكثر من مناسبة بأن أفراد عائلة بن لادن محتجزون في غرف لا يدخلها الضوء. أيام قليلة وتنتهي رحلة الانتظار هذه، حيث أمرت محكمة مدنية باكستانية بإبعاد زوجات بن لادن وأطفاله بسبب دخولهم وإقامتهم بصورة غير قانونية، ويتوقع أن تجري عملية الإبعاد يوم 18 من إبريل الجاري. وحال إبعاد عائلة بن لادن عن باكستان فإن فصلا من فصول قصة بن لادن في باكستان وأفغانستان سيطوى، غير أن تفاصيل كثيرة ما زالت طي الكتمان قد تتكشف مع وصول زوجاته إلى بلدانهن الأصلية. عندها سيفتح فصل جديد قد يكون أكثر إثارة مما جرى في أبوت أباد ليلة 2 من مايو 2011.